عسلامة، شنو حوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نحكيو على لي بون براتيك نتاع لي ايميل. Let's get started. قبل ما نبداو الفيديو جست نقول لكم اللي احنا ولينا 1000 ابوني في الشين هذيا. ميرسي بوكو بور فوتر سوتيان، ça me fait énormément plaisir. يعطيكم الصحة وان شاء الله تزيد تكبر العائلة. N'hésitez pas à partager la chaîne avec vos amis وكان عندكم de la famille ولا حاجة هكاك نزيدو نكبروا العائلة. كالعادة حضرت كل شيء في البيسي، دونك كالعادة باش تشوفوني نغزر اللوطة. دونك اليوم باش نحكيو على لي بون براتيك نتاع لي ايميل. لي ايميل ولاو طوندونس على الاخر، سورتو مع الكونتكست نتاع لو ترافاي ا ديستانس، لو تيلي ترافاي. دايوغ عملت اون فيديو سور سو سوجي كان تحبوا تنحطها لكم في البوتيت اللي هنا تفرجوا فيها. لي ايميل كما قلت لكم او كور دو لا توندونس، ولاو ياسر نبعثوا لي ايميل كو سو سوا الماناجر نتاعنا ولا باش نكومونيكيو مع لي كوليغ نتاعنا ولا مع لي كليون نتاعنا، بو امبورط شنو باش نعملوا بهم. لي ايميل ولينا ياسر نستعملوه. اول كونساي اللي هو لوبجي لازم يكون سانتيتيك وبريسي، لازمنا نمشيو droit au but. De préférence تكون جملة nominale، par exemple rendez-vous avec client ولا مثلا réunion تكتب السوجي نتاع الريونيون. لازمني دوبا نقرا لوبجي نفهم على شنو يحكي ليميل. ثاني كونساي اللي هو الكونتوني لازم يطبق لي 4 سي. شنو هما لي 4 سي؟ لي 4 سي هما لازم يكون court، clair، cordial، constructif. بالطبيعة ما ننساوش باش نعملوا une formule de politesse en entrée ou en sortie ou on évite بالطبيعة على الاخر les abréviations، tout ce qui est comme madame MME، monsieur M. حاولوا اكتبوا كل شيء بالصحيح، اكتبوها كامله. استعملوا بالكدا لي بوس وكان لي بوين هذو باش يكون الايميل تنجم تقراه فيرتيكالمون، معناها تنجم تقرا لي بوين امبورطون. ونحب نحذركم من حاجه اللي ما نعطيوهاش قيمه مي très importante اللي هي la ponctuation. Donc tout ce qui est ponctuation، soulignement، les caractères en gras، les couleurs، فازات هذوكم الكل حاولوا ما تكثروش منهم. نعرف اللي كتاب ده حاجه امبورطونت ماذا بيك تحطها en gras مي نابوز با، على خاطر هكاك باش تولي تكثر وبتات خلي باش يتلقى الايميل نتاعك باش يولي يحسوا اوفنسيف. فما حاجه اخرى زاده نحذركم منها مي انا نستعملها برشا اللي هما لي سمايلي. الوغ سا ديبون مع شكون باش تستعملوا لي سمايلي. اذا كان مثلا مع دي كوليغ مع حاجه هكا وين حتى مع المانجر نتاعكم تنجموا، مي اذا كان فريمون لا ريلاسيون اللي كورديال ولا اول مره تبعث ايميل ايفيت لي سمايلي، على خاطر سا في اونفونتان ما عادش تعطي اهميه للايميل، يولي يظهر لك بنال الايميل. دونك اعرف لشكون تبعث لي سمايلي. مي راهم الحقيقه انا نحسهم يعطيو زاده ان كوتي بتيتر حاجات ما تنجمش تعديهم بالكليم تولي تعديهم بان سمايلي. نيزيتي با زاده ا فو ريلير، اقراو وعاودوا الايميل نتاعكم. باش تيفيتيو لي فوت دورتوغراف، على خاطر ماستين لي فوت دورتوغراف دون ان ايميل برو. وثاني حاجه باش تاكدوا انه الايميل نتاعكم كور كلير كورديال وكونستركتيف. ثالث حاجه انكم لازمكم تعرفوا لشكون تبعثوا الايميل، لازمكم تحطوا لي بيرسون امبليكي في السوجي هذاك. ايفيتي باش تحطوا العباد الكل في ايميل، على خاطر هكاكا باش تولي لي بواط نتاعكم ياسر معبيه وياسر شارجي. دونك اعرف تختار لي ديستيناتير نتاع الايميل نتاعك. فك هذيك لازمكم تبعثوا للعباد اللي امبليكي وعندهم اون اكسيون على السوجي نتاعك. فكا السي سي هذوكم تبعث للعباد اللي لازمهم يكونوا انفورمي بالليفولوسيون نتاع السوجي هذاك، لي زيشانج نتاعكم. وقتاش يصير لابو نتاع لي ايميل سورتو نتاع السي سي؟ وقت اللي نحبوا نظهروا اللي احنا قاعدين نخدموا. دونك اذا كان تحب تظهر روحك اللي انت تخدم، خاطر كيما تعرفوا الترافاي ا ديستانس بوتيتر ما حكيتهاش في الفيديو الاخرى، مي ترافاي ا ديستانس ساعات تحس روحك اوبليجي باش توري روحك اللي انت تخدم. دونك يبعثوا هكا الايميل ويحطوا فيه العروفات الكل جوست باش يوريو اللي هما قاعدين يخدموا، يبعثوا في لي ايميل وفما دي ايشونج اكسيتيرا. تنجم تعملها الفازه هذه مي جونغ تبعث ان ايميل تحط فيه سانتيز نتاع شنو عمل شنو كذا، تحط فيه المانجر نتاعك، مي زاده مش تحط الناس الكل، وزاده مش تبعث 1000 ميل، ايميل واحد يكفي. وحاجه اخرى زاده مهمه على الاخر، لو جور اللي تحس روحك تحط اون بيرسون جديده في البوكل نتاع لي ايميل ونتاع لي ايشونج جوست pour te couvrir. شنو معناها تحس فما هكا اون موفيز انتربريتاسيون مع الديستيناتير ولا فما هكا اون تونسيون صغيره، جوست دونك تحط المانجر نتاعك ولا تحط عبد جوست pour te couvrir. الوقت هذايا لازمك تكلم لا بيرسون اللي كنت تحكي معاه، من غير ما تحط السي سي وتحط العباد الكل في الدنيا الكل، باش كان صارت مشكله بيناتكم هاكا هما شاهدين معناها شهيد وكل زيد راهو
ديريكتومون هز التليفون وكلمها ديريكتومون، على خاطر راهو كي باش تكمل بلي زيميل وكل راهي سافا سو ديغرادي وباش تصير مشكله. دونك دو بريفيرونس هز التليفون، حاول تصلح، حاول باش تفسر بالكدا شنو تقصد وشنو ما تقصدش. فوالا دونك جينيرالمون راهي تتحل مشكله بالتليفون، مي اذا كان باش تكملوا تبعثوا بالليزيميل وكل راهي البا سو ديغرادي وباش تصير وقتها مشكله بالحق. رابع كونسي اللي هو كيف في نفس الحكايه اللي كنت نحكي لكم فيها بالنسبه للي سوجي كومبلكس والا سونسيبل، بريفيليجي لو تليفون، حاولوا تكلموا بالتليفون على خاطر اسهل، والا اعملوا دي ريونيون، خاطر مش كيما انت تحكي مع العبد وتفسر وتو امبلوا لي مو اللي انت تحب عليهم، مش كيما في ميل لازمك تكون كورديال، فما ستركتور نتاع الايميل، ما تنجمش تحط كل شيء زاد في لي زيميل، لي ديتاي الكل ما تنجمش تحطهم، لي زيميل ماهمش معمولين راهو باش تحكي قصه والا باش تفسر موضوع كبير ولا حاجه. لي زيميل سي فريمون بور ريكابيتولي، معناها فما برشا حاجات لازمك تعديهم في ريونيون والا بار تليفون انت عاد عينك ميزانك. خامس حاجه اللي هي زاد حكيتها لكم واللي هي مهمه على الاخر، عمرك ما تحاول تصلح ان كونفلي باغ ايميل، راهو جينيرالمون تزيد تتخرب بالدنيا، هو يحط عروفاته انت تحط عروفاتك وتتخلى. دونك دو بريفيرونس ديما هز التليفون وكلم. اذا كان حسيت انك بدا باش يبدا فما ان كونفلي بينك انت و اون بيرسون اكس اون سون فو، هز التليفون وكلمهم، والا هز تيمز ولا بو امبورط، المفيد تكلم، فسر الموضوع شنو هذا شنو هذا، فسر انت لي بوين فيو نتاعك وهو يفسر لك. ساعه سابيس لا تونسيون، على خاطر ما عادش فما كالسيسي هذيك هاو هذا محطوط في البوكل وهذا محطوط، وكل واحد يركز على شنو يقول وكل. دونك ديجا سابيس لا تونسيون، وزيد اون بلوس انت تنجم تولي تفسر اكثر وهو يفسر اكثر، وبوتيتر تنجموا تحلوا الكونفلي فيت في، ما تخليوش يكبر كيما قال جعفر القاسمي نلموها الحكايه. دايوغ اذا كان تحب نعمل لكم فيديو كيفاش فو جيري لي كونفلي مع لي كوليغ نتاعكم، نيزيتي با حطوا لي في كومونتير تنعمل الفيديو، خاطر صارت لي كمان فازيت. الحاجه الاخرى اللي باش نحكي لكم عليها اللي هي حاولوا تعطيو انتوما ليكزامبل، هكا لي زيميل اللي نبعثوهم بعد الخدمه نتاع 7 نتاع الليل 9 نتاع الليل، جست كيما قلت لكم باش نظهروا اللي احنا نخدموا. اذا كان انت تبعث 9 نتاع الليل باغ اكزومبل، عبد الاخر يفا سو سونتير اوبليجي باش يرجع عليك وباش تكملوا الحكايه حتى نص الليل. مش هذا لوبجيكتيف، راه لوبجيكتيف انك تخدم في وقتك، ما تكون برودكتيف في السوايع اللي انت تخدم فيهم، ومن بعد ترتاح وتتفرغ لحياتك، على خاطر راه ما فماش كاين الخدمه في الدنيا يكذب عليك اللي يقول لك اوكي الكارير نتاعك مهمه على الاخر، مي زيد الفي بريفي نتاعك مهمه على الاخر. بور افوار اون في بروفيسيونيل برودكتيف لازمك تكون راهو مرتاح وايبانوي في الفي بريفي نتاعك. شفنا برشا دي زيكزامبل اللي وقت اللي لا في بريفي سو ديغراد اوتوماتيكمون لا في بروفيسيونيل راهي تطيح. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجاي. بالطبيعه اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب، هكا كان تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. بالطبيعه زيد اذا كان ماكمش تتبعوا فيا على الباج فيسبوك وعلى الانستغرام، تنحط لكم لهنا تبعوني، هاني كل مره نحاول نبارطاجي معاكم حاجات دو كوتيديان. وانا توا بقى لي كي نقول لكم تشاو.